Donc نكملو على الكور. دونك وصلنا لهنا courant d'aimantation système aimanté. Donc بعد ما حسبنا bien sûr le potentiel créé par avec le courant d'aimantation ou le potentiel créé par un courant اللي هو réel. دونك غادي نزيدو دابا في لي كالكول ديالنا غادي نحاول نخرجوا اون اكسبرسيون بحال هذيك اللي كنا خرجنا بالنسبه للبولاريزاسيون فاش خرجنا سيغما قلنا هي بي سكالير ان يعني لي شارج بولاريزاسيون سيغما بي اورو بي هادو لي لا دونسيتي فوليميك دو بولاريزاسيون اللي هي فيكتيف قلنا هي موان ديفيرجونس ديال لا بولاريزاسيون. دونك دابا غادي نحاولوا نلقاو واحد ليكسبرسيون ديال لو كورون فوليميك دو ديمونطاسيون او سيرفاسي. دونك منساوش كما قلت لكم اللي بغى الكور يلقاه في لا باج بين ساينس. دونك في لا باج مع اللي كيطلب لنا الكور او 3 الكترومغنيتيزم مع كل واحد فين كيقرا الاس 4 دابا كيتقرا في الاس 4. دونك وصلنا لهنا كورون اي مون ديمونطاسيون. دونك هادو لقيناه هي ني 0 على 4 بي جي فيكتوريال يو على ار او كاري دي دو في. اوكي كأور كنعرفو بأن الروتاسيونيل ديال اي على ار. دونك هادي غادي نحاولو نخدموها غير باش نحاولو نبسطو هاد الكريتير هادي نحاولو نديفيزيوها لجوج كما كنا درنا البولاريزاسيون. كنعرفو بأن الروتاسيونيل ديال اي على ار هو 1 سور ار فوا الروتاسيونيل دو اي بلوس لو غراديون ديال 1 سور ار فيكتوريال اي. دونك عقلو على هاد الخاصية هادي الروتاسيونيل ديال شي فيكتور في سكالير. دونك هذا بحال الروتاسيونيل ديال اون فيكتور ان فيكتور في فوا ان سكالير مثلا اف دو ار. دونك هذه هي العلاقه ديالها. دونك 1 سور ار روتاسيونيل دو اي الغراديون دو 1 سور ار كنعرفوه هو يو عقلوا عليها هو يو بي 1 سور ار الغراديون ديالها هو يو سور ار او كاري يو سي. دونك عقلوا عليها الغراد ديال 1 سور ار هذا هو الفيكتور يو سور ار او كاري. هنا غراد بارابور بوان بي. اوكي دونك حنا كتبنا هادي. دونك شنو كتلاحظوا هادي راه هي بحال هادي. اوكي كتشبه لها. دونك الا فرقت هنايا اي فيكتوريال يو على ار او كاري دونك الا خرجت منها هذا تجيني هاد ليكسبرسيون هادي. دونك هاد اي فيكتوريال يو على ار او كاري يمكن لي نعوضها بهاد القيمه هادي كامله نعوضها بها. دونك تجيني دابا البوتونسييل فيكتور كريي باغ هاد كورون ديمونطاسيون اي غتكون هي هادي فيها جوج ديال لي زيكسبرسيون. غنبداو بلو دوزيام تيرم. لو دوزيام تيرم هو هذا الروتاسيونيل. شنو كتلاحظوا هنا عندي لانتيغرال سور لو فوليوم ديال الروتاسيونيل ديال شي حاجه فوا دي دو في. دونك انا غادي نخدمو غادي نملتيبليو بعدا في ا. دونك نملتيبليو في ا انديبوندونت دو بوين بي. اوكي يعني يمكن لها تدخل في لانتيغرال. دونك ا روتاسيونيل دي دو في شنو كنعرفوا عاوتاني كنعرفوا بان الديفيرجونس ديال اي سور ار فيكتوريال ا هو ا روتاسيونيل ديال اي سور ار ناقص اي سور ار روتاسيونيل دو ا. دونك هادي راه ديجا لقينا هاد ليكسبرسيون هادي قلنا بان ا انديبوندون دو بوين بي دونك روتاسيونيل دو ا يتيكال 0 دونك غتبقى لي غير هادي. دونك الديفيرجونس ديال هادي كيساوي ا سكالير روتاسيونيل. دونك غادي نستنتجو بان ا كما قلت لكم روتاسيونيل ديال هادي كيساوي الديفيرجونس ديال هادي دي في. هنا غادي نخدمو دابا اوستروغراتسكي. شنو كتقول لي لانتيغرال على الفوليوم ديال الديفيرجونس ديال شي فيكتور فوا دي دو في بحال لانتيغرال على لا سيرفاس. هنا عندنا لانتيغرال سور لا سيرفاس ماشي فوليوم هادي ديال هاد الحاجه اللي هنايا فوا دي د اس. اوكي دونك هادي ما خصهاش تبقى لانتيغرال مثلا ديفيرجونس دي دو في كيساوي لانتيغرال على لا سيرفاس ديال في دي د اس. دونك كتحيد ديفيرجونس من كدوز من الفوليوم للسيرفاس. دونك عندي باغ بيرموتاسيون سيركولير يعني يمكن لي نقلب كلشي حيت انا عندي راه برودوي ميكست يعني عندي برودوي فيكتوريال فوا واحد البرودوي سكالير. دونك يمكن لي نبدا بالدي د اس موراها فيكتوريال اي سكالير ا. دونك خصني نحتفظ على الترتيب 3 يا اما نكتب 3 1 2 اولا 1 2 3. المهم خصني نحتفظ على الروتاسيون سيركولير بيرموتاسيون سيركولير. الا قلبت الجوج كنزيد الموا مثلا الا قلبت الجوج مع 3 كنزيد واحد الموا هنا على برا. سينو
الا قلبت كلشي في دقه واحده يعني في هذا لو سونس هذا درت اون بيرميتاسيون سيركولير كما كتعرفوا دونك ما كندير والو ما كتبان لنا ناقص لا والو دونك هادشي اللي درنا هنايا غنبدا ب ا موراها دي اس موراها اي اوكي دونك فينالمون ا 2 شنو هو ا 2 هو الروتاسيون ديال اي على بي ام فوا دي دو في دونك هذه هي ليكسبرسيون الاولى بلس واحد الحاجه دي اس فيكتوريال اي ان ام اولا موا هنا بانت لي واحد الموا ما عرفتش منين جات هاد النو جو بونس بلس هادي اولا موا دي اس فيكتوريال جو بونس هنايا بانت تبان شي موا الموا من جاتنا الموا جو بونس هنايا كانت عندنا ديجا من الاول الموا اوكي دونك وصلنا لهادي ال A2 هي هادي فيها جوج ديال لي زيكسبرسيون وحده فوليميك دي دو في وحده سورفاسيك دي دي اس يعني هنايا غادي نبوزي بان جي ا في هو هذا الروتاسيونيل ديال اي الروتاسيونيل ديال اي دو بي نسميه جي ا في وهاد اي فيكتوريال ان غادي نسميها جي ا اس دونك هادو هما لا دونسيتي دي كورون فوليميك ديالاش ديال ليمونطاسيون اي سورفاسيك دي ليمونطاسيون دونك فاش كيكون عندي ان ميليو ايمونتي راه ايكيفالون بحال الا عندي دي كورون فوليميك في الفوليم هذا لو كورون الا بغيت نعرف بغيت نحسبو كنحسب كتكون عندك ديجا ليمونطاسيون دونك كدير لها غير روتاسيونيل ولا بغيتي السورفاسيك كدير الاي كدير لها غير فيكتوريال هذيك السورفاس عليه هذه لا نورمال على لا سورفاس مثلا كان عندك هذا ان سورفاس كتشوازي واحد الكونتور دونك لا نورمال على هاد السورفاس هو ان اوكي ديما لا نورمال ديال السورفاس كتكون فيغ ليكستيريور دو فوليوم مثلا الا كان عندك هذا هو الفوليوم غادي هكا ديما تاخد لا نورمال طالعه خارجه من الفوليوم المهم على حساب لو سونس يقدر شي وحدين ياخدوها لداخل دونك جو بونس با دي ريغل جينيرال دونك خليها دونك حنا لقينا دابا ليكسبرسيون اوكي دونك لقينا دابا A2 هي هادي ليكسبرسيون ديال A2 هادي هي ليكسبرسيون ديال A2 فيها انتونسيتي كورون فوليميك انتونسيتي كورون سيرفاسيك دونك الا بغيت ا توتال دابا قلنا هي A1 هادي بوتونسييل كريي باغ لو كورون ريال وهذا البوتنسيال كريي باغ لو كورون ديمونطاسيون لو كورون ديمونطاسيون قلنا فيه جي ا في فيه سورفاسيك وفيه فوليميك اوكي ولو كورون ريال دونك هادي ليكسبير اصلا كمان عندهم نفس لو كورون ريال كيتكتب بحال هذا نفس لي كريتير حيت الكورون ريال كيكون فوليميك دونك كيكون عنده نفس ليكسبرسيون غير هاد جي ا في هادي ديمونطاسيون يعني لو كورون كريي باغ هاديك ليمونطاسيون اما هذا اللي عندك ريال هذا شي بعد ما تقدر يقول ما عنديش كورون ريال يعني هذا كيساوي زيرو جي تيكال زيرو دونك هذا يمشي الكامل او يقدر يقول ما عنديش كورون فوليميك ديمونطاسيون يمشي لهذا دونك كتبقى الساعه بقات تلعب بهم اوكي دونك لو بوتونسييل فيكتور نشوفوا هاد لينونسي ديال هذا البروبليم اولا نخليو هذا حتى الفيديو الاخر باش ما نطولوش.